الفاكهة عندها اسوأ ريحه في العالم، لدرجة ما تقدرش تطلعها معاك في الطيارة ولا تدخلها معاك l'hôtel، وفي نفس الوقت هي اغلى فاكهة في العالم، واللي اسمها فاكهة الدوريان، وتتباع غير في دول شرق اسيا. تقدر تشريها كي تكون تما، بصح ممنوع ترفدها وتجيبها معاك لبلادك. ويقولوا عليها باللي ريحتها من نار وطعمها من جنة، لانه في نفس الوقت بزاف حلوة وبزاف بنينه على حساب الاشخاص اللي ذاقوها. وشكلها الخارجي يجي مشوك ويابس، وداخلها عندها قوام كريمي ورطب، ويقولوا انها تجي بزاف حلوة وتستاهل انها تكون اغلى فاكهة في العالم. السعر تاعها طالع لانه اجود الاصناف منها هي عبارة على اصناف هجينه، وباش يخدموها شوية واعرة، على هذه فيها ندره كبيرة وعليها طلب كبير، بالتالي يكون سعرها عالي. الا جاتكم الفرصة تروحوا لدول شرق اسيا، هل عندكم الجرأة انكم تذوقوا هذه الفاكهة؟ لانه même ريحتها تلصق في اليدين وفي الحوايج. وفي الاخر ما تنسوش تخليوا لي متابعه باش كل يوم تلحقكم معلومة جديدة. ايا تشاو.